مرحبا بكم في كوزينتي كوزينة دو توت لي بون مامون. اليوم نشوفوا دي سابلي بريستيج لي شابو دو لا برانسيس. للكيفيه نحتاج للعجين 250 غرام زبده، نسحقوا 80 غرام تاع كاوكاو محمص ومرحي، نحتاج 125 سكر غلاس، حبه بيض زائد صفار بيض، نحتاج 50 غرام مايزينا، شويه ليكستري فاني ونص باكي لا لوفور، والعجينه باش نطمو بلوس دي ديكوبور لي زامبورت بياس. انا هنايا خيرت 7 سنتيمتر وهذه 3 ونص. للتزيين نحتاج سكر الوان، الا ما عندكمش استعملوا نواه كوكو، نسحق معجون باش نلصق، ونحتاج دي زامبرانت وعجينه السكر باش نخدم بهم الازهار. انا هنايا طبعتهم، من بعد نوريكم كيفاش نخدموا لي بتيت فلور. نجوزوا لطريقه التحضير. في الساله ديالي حطيت لو بور غامولي مع لو سكر، نزيد لهم حبه البيض والصفار ونهبطوا لا فاني، نخلطوهم مليح على ما. نفا نحرك، نزيدو لا مايزينا والكاوكاو المحمص. الكاوكاو تقدروا ديروا الكميه اللي تحبوا، ما لازتوا الكاوكاو اختار خاطر نقص لكم من الكميه تاع لافارين. انا اكتفيت بهذه الكميه. حبه لافارين باش نشف مي سابلي، نهبط اون بيتيت كانتيتي، وإلا خصتني نزيد ندير لافارين ولا لوفور. ما باتاني لميتها، استعملت قريب 500 غرام، استعملت ابوبخي واحد 470 راني وزنتها لكم. نروحو نحلوها ونشوفو. جو كومونس ا ديكوبي مي سيركل. هنايا باش ما طيحوش في لو ديكالاج، باغ اكزومبل تحسبوا 4 دوايات كبار، حلوا معاهم 4 صغار باش ما طيحوش في عدد اكثر من عدد، ويتفورماو لكم لي شابو دو مانيير ان كونتينيو. نروح نديرو لي بيتي سابلي تاعي يطيبوا، ومن بعد نتلاقاو في التزيين. مي سابلي راني خرجتهم من الفور، نروح نحكم الحبات الصغار لي بيتي سابلي، نحكم ان بانسو ونمسهم ابان بلا كونفيتور، ما لازمش يرفدوا بزاف باش ما يحكموليش بزاف السكر. نحكم ونحطهم كي السكر تاع لي بتي بوشون تاعي يحكم روحو، نروحو نلصقوهم مع الحبات الكبار. هنا مقبله غلطت، جو لي امبورط بيسي بالسامبل، كي يخرجوا من الفو هكاك سخونين عاود طبعتهم بالدونتولي. انا المول تاعي ما بانش مليح، بصح الا عندكم مول بيان دونتلي يخرج شباب. نروح ندير المعجون ونحط لو بيتي شابو. شوفوا من فضلكم ما ديروهمش سوا في لو سونتر باش يكفينا المكان نديرو لا ديكوراسيون تاعنا. كما راكم تشوفوا رانا نكملوا لا فينيسيون تاع لي بتي شابو. هنا انا حطيناهم لصقناهم بلا كونفيتور. نروح نحكم دي بتيت زامبرانت، نحكم شويه عجينه السكر، ندورها، نطبع ونخرج، تخرج لي اون بيتيت روز. من بعد نروح ندير دي روبان، نرسهم شويه، نحط une petite rose sur le côté. Et ça me fait un petit chapeau. كيما راكم تشوفوا لي بيتي شابو دو لا برانسيس راهم واجدين. نتوما vous avez libre choix à vos créations. وإلا ما لقيتوش لو سكر ان كولور، ديروا لا نوا دو كوكو، ça marche aussi bien، وديروا دي روبان فاريي. ومرحبا بكم encore une fois في كوزينتي كوزينه دو توت لي بون مامون. ميرسي.